وشي باين، دماغي باينه كلها. صباح الخير من سانت كاترين، مكاني المفضل في العالم. انا وصلت هنا امبارح انا واختي علشان قررت ان انا عايزه اخد شويه اجازه من الحر بتاع دهب. سانت كاترين مدينه جبليه اكتر من دهب بكتير، ودهب فيها بحر وكل حاجه، بس لسبب ما ممكن تكون عشان هنا المدينه مرتفعه اكتر من دهب يعني عن مستوى البحر، بس الجو هنا في الصيف بيبقى اهدى شويه، في شويه ريح. يعني دلوقتي مثلا الساعه 11 وممكن نخرج عادي نعمل حاجات. في دهب الوقت ده بجد بيبقى حر موت، بحس ان الارض بتطلع صهد. احنا لسه واصلين امبارح الساعه 1 مثلا بالليل او حاجه، وعايزه افضي شنطتي اطلع هدومي كده عشان احس ان انا وصلت واستقريت. وبعدين انا واختي ممكن نروح كمان شويه نتمشى حوالين البلد، نبص على البيوت، نقعد برضو في مكان بحبه قوي، كافيتيريا بتاعت رمضان في نص المدينه. امبارح لما وصلت خدت بالي ان في اعمال كتيره قوي بتحصل في المنطقه هنا، حافرين في حتت كتيره قوي، فاتمنى انه يكون المنظر الصبح لسه حلو ولذيذ. مش عارفه لو هنبعد قوي واحنا بنتمشى مثلا ندخل وادي ولا لا، ولا هنفضل حوالين الكامب هنا. بس هاخدكم معايا وهوريكم كل حاجه انا بشوفها. انا عارفه ان انا قاعده هنا مثلا ليلتين بس، لكن احساس ان انا هدومي محطوطه قدامي كده كانها في دولاب مثلا او منظمه بيريح لي اعصابي. منظر الهدوم وهي في الشنطه فوق بعض وانا مش عارفه اشوفها كده ما بحبوش خالص صراحه. اوف يا بنت اللعيبه، جبت معايا الهودي. امبارح كنت بردانه شويه بالليل صراحه، اختي بتقولي انه هي مش بردانه خالص، بالنسبه لها الجو تحفه. درجه الحراره هنا بتبقى مثلا في اليوم من 30 ل 34 اعلى حاجه، وبالليل ممكن توصل 18 دي اقل حاجه. فده جو لذيذ قوي، اللي هو ولا حر قوي ولا برد، جو خريفي كده في النص. انا مبسوطه قوي بجد ان انا خدت القرار ان انا اجي في الجو ده. بحاول احشر شنطتي تحت السرير. ماشي يلا بينا. ازيك عامل ايه؟ Fresh cut grass, I could really use some stuff like that. لا مش عايز، طعمها تحفة. صح؟ مش بقفل. Talk to me and tell me all that you've seen, all the colors. Summer love, memories washed in every shade of green and all the colors. Summer love, remember the lazy river day canoe, bathing in the turquoise blue, losing track of time with you. Another beach pie sunset view, sleeping in the afternoon, no place to be and nothing to prove. That's sure something I could use. عدى وقت كتير من ساعة اخر مرة شفتونا بناكل فيها.
اتعشينا وقعدنا ما عملناش حاجه، ودلوقتي الساعه 11:30 تقريبا بالليل وانا لسه مش عارفه انام. انا مش فاهمه ليه. مشينا كتير قوي، فرهدنا كتير قوي، قعدنا في الشمس، ولحد دلوقتي مش عارفه انام. بس الاقي حته في الكامب ابعد شويه عن هنا اقعد احكي لكم عن اللي حصل النهارده اكتر. انا مش عارفه شكلي هيكون عامل ازاي من الزاويه اللي من تحت قوي دي. حاسه ان انا عندي لغد مش لذيذ، فالزاويه دي مش الطف حاجه. اغسلوا سنانكم يا شباب، اغسلوا سنانكم. ماشي، هسرح شعري واحكي لكم اللي حصل النهارده. انا بسرح شعري عشان لما بسرح شعري ساعات بحس ان انا عايزه انام. اهم حاجه تجيبوها معاكم لما تيجوا سانت كاترين زبدة كاكاو، بنات او ولاد، لان شفايفكم هتنشف نشفان مش عادي. انا اسفه لو جودة الصورة وحشة قوي، بس الدنيا هنا اي اضاءة بالليل بتبقى ضعيفة جدا، عشان برضو يعني بتحافظ على جو الهدوء، ودي حاجة لذيذة ما عنديش مشكلة معاها. اولا السفرية دي اول مرة اسافر انا واختي الصغيرة لوحدنا، وهي اول مرة، مش متأكدة، اعتقد هي اول مرة تسافر من غير اهلي خالص في حياتها. 100% اول مرة تكون في حتة فيها طبيعة كده جرداء، اول تجربة ليها، ودي حاجة بالنسبة لي انا متعودة عليها وبعملها كتير ومستريحة. انا خدت اختي ورحت مكان بحبه قوي، صورت هناك فيديو برضو. اول ما رحنا النهارده، اولا قبل ما نوصل هي بدات تقولي ان هي تعبانه ومش قادره. كان بقالنا حرفيا يعني اقل من تلت المسافه، فقلت لها لا تمام كملي عادي وهتوصلي وهتبقي مبسوطه قوي ان انت وصلتي وهتبقى حاجه حلوه وهيبقى شعور الانجاز لطيف. فهي كملت فعلا وجت معايا، وبجد انا عملت حركه غبيه قوي مع الاسف. برضو بدات التحركات دي كلها وقت الظهر، يعني كل احنا عملناه ده ما بين الساعه 11:30 مثلا لحد الساعه 2:30. وانا بجد دي كمان حاجه ما انصحش بيها خالص، انا عمري ما عملت كده، بس قلت يلا كنت قاعده زهقانه النهارده واحنا قاعدين يومين بس، فالشمس كانت حاميه ودي كانت حاجه مش لطيفه خالص. ما خدناش معانا اكل، اخدت معانا ازازه ميه واحده بس خلصناها واحنا راجعين. الميه يعني كانت تمام الحمد لله. بس لما وصلنا هناك بقى بقول لها ايه رايك، وشها كان اللي هو مش مبسوط ومش منبهر، وبجد وشها كان عامل كده. المهم انا قلت لها تمام انا هنام شويه او احاول كده اريح غمض عيني لوقت قليل، عشان بدات احس ان دماغي بتدق وبتوجعني من كتر السخونيه. فبعدين سالتها انتي مش مبسوطه؟ قالت لي قالت لي علشان بالنسبه لي الجبل او ان انا اقعد ابص على جبال مش حاجه بتحسسني ان انا يعني مسترخيه او بتديني احساس بالسلام. قالت لي ان هي بتفضل اكتر ان هي تكون قدام اي مسطح مائي، بركه او بحيره او بحر اي حاجه. في اللحظه دي سكت بصراحه، عشان كان عندي اختيار من اتنين، يا اما هقعد اقول لها انا جايه لحد هنا واحنا بذلنا مجهود كتير قوي وانا سالتك قبل ما تيجي لو انت عايزه تروحي، وابتدي الومها على انها ما عدتش بالتجربه اللي انا كان نفسي هي تعدي بيها، او ممكن اخد لحظه واقعد مع نفسي وافهم انه اللي حصل في الواقع مش زي توقعاتي، وده تمام، لان هي شخص تاني ليها الحق انها تحس اللي هي عايزه تحسه، ليها الحق ان هي تكون تجربتها ملهاش علاقه بتوقعاتي. لو هي تجربتها كانت كده انا مش هتضايق، انا مش هحاول افرض الحاجات اللي انا بحبها عليها عشان هي اختي الصغيره، بس كنت ناويه ان انا احاول احسن الموضوع بطريقه ما. معلش انا بحكي لكم قصه طويله قوي بس اصبروا معايا. ريحنا وصحينا من النوم وبعدين رحنا نتعشى، وعلى العشاء اتكلمت معاها وقلت لها انت ليه ما كنتيش عايزه تحكي لي ايه الاسباب اللي انت ما انبسطتيش عشانها، وقالت لي ان هي كانت خايفه جدا انها تخيب ظني. فدلوقتي في شخصين، شخص او اللي هو انا عايزه ابسط اختي قوي وهي خايفه قوي على مشاعري لدرجه انها مش قادره تقول رايها، والحاجه اللي كانت ما بيننا اللي هو احنا الاثنين مش عايزين نزعل بعض. وسالتها ايه اللي هيبسطها لو هي عايزه تعمله بكره او وقلت لها انه مفيش حاجه زي كده تضايقني، لانه انا كده كده في اخر اليوم عايزاكي تتبسطي، مش مهم بقى تتبسطي بطريقتي او بطريقتك او بطريقه فلان او بطريقه علان، مش مهم بالنسبه لي. وكانت لحظه جميله قوي، وهي فكرتني برضو انه انا زمان ما كنتش هيبقى رد فعلي ده، زمان كنت هقفش واخد الموضوع شخصانه وهبقى اللي هو انت ما اتبسطتيش وانا عملت كل ده انا فخوره بنفسي ان انا اتغيرت وان انا نضجت وان انا بقيت برد بدل ما اتفاعل مع اي حاجه الشخص بيقولها لي. تاني حاجه مبسوطه ان بدل ما انا واختي احول اللي ما بيننا ده الى خلاف، بقت لحظه جميله قوي ان احنا نعرف بعض اكتر ونفهم بعض اكتر ونعرف نتعامل في موقف ما مشيش زي ما احنا مخططين له. بس شكرا شكرا شكرا، تصبحوا على خير، يا رب اعرف انام. امبارح فضلت صاحيه لحد الساعه 3 الفجر، وبعدين ما استريحتش وانا نايمه بصراحه، عشان في نص الليل كنت بردانه وبعدين كسلت اقفل المروحه ففضلت نايمه وانا بردانه وخلاص. كانت نومه غير مريحه خالص. النهارده الصبح صحيت الساعه 10:15، كان نفسي اصحى بدري
واتحرك النهارده واعمل حاجات، بس مش حاسه انه هقدر اعمل كده بصراحه. حاسه اني عايزه اقضي يوم هادي حوالين المكان هنا. تسلم. الله يخليك، شكرا. ممكن برضو اكون معرفتش انام امبارح علشان امبارح كان اول يوم اشرب قهوه من فتره طويله، وقررت ان انا هاكل شوكولاته الساعه كام 10 بالليل او 11 بالليل. هقعد اشتغل، هقعد اعمل شويه منتجه الحاجات اللي احنا صورناها امبارح. المهم يا لهوي مش مركزه خالص. انا محتاجه فعلا ممكن اشرب القهوه وبعدين نتكلم اكتر بعدها. Ich habe hier dieses kleine Büchlein, das du auch شكل القهوة حلو بس خد عارفه ايه كمان حلو فيها؟